بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كانت وإذا الجبال سيرت وإذا النساء سيرت وإذا الوحوش حشرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها وما فجورها وتقواها قدرنا وكفى وقد خاب من كفى وبقى الله عظيم.